السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الرياكسيون جديدة، يعني غتكون على مولات الإقساط اللي فقسها مول الصوت. حنا نشوفو ردة الفعل ديالها ونديرو مع ردة الفعل ديالنا حنا ونضحكو معاها شوية. يلا خليكم. الله. ضربوا لي على التصوير، ضربوا لي على التصوير. لا هادشي كتبان كيوت ياك، دايره فيها بلونش نيج سايرها بلونش فاس. يلا توكلوا على الله. لك بديتي. زهراء الساهر عاد تجاوبي على كاع الاسئله وما تقولي لا لا. مشينا او ما تعطليش. لا غادي نسال. وانتي زربتي دابا الشي لك بديتي. راه انتي اللي ساليتي. اجي واش انتي فاسيه دوريجينال ولا شارينك من البار؟ انا ماما فاسيه ادريسيه وبابا كازاوي. وعلاش سميتك ما كتبداش ببن؟ بن شعرون. مول الملحون. مول الزيتون. ايوا هكاك. كيقول واحد المثل لا كانت كنيتك كتبدا ببن بحال عندك فيزا شينغن. ديك الناس تفاس. على انتي من كوالالمبور. لا راه هي راه من كوكب زحل. كتبان داك اللعيبه ديال النازا. واعيق اصاحبي عيق. ايوا راني نص نص. راه باينه مني تصيدتي في هادي. ما قلتلكش وانتي قلتي هذا. المهم جمعي الضحكه مادموزيل. هادي قمعة سوداسية هادي. عظمة على عظمة يا سيد. قداهم الهادد. جماعة طوي. اقول لي واش كديري الكوميك ولا الغناء ولا الميك اب؟ لا كدير قزع الزانة. راه وحدة في هادشي اللي غادي تكون كدير. ديرهم كامل ده عالم صايع يابا. ولكن انت واعره في الغناء اكثر. في الغناء كتر. غني نسمعوا هذا الصوت الرنان الثاقب للجدران. شنو غني لك؟ وبما انك فاسيه ومعوله ديريها بيا غني لي يا شمس العشيه. يا شمس العشيه مهلة. لا صراحة صوتها زوين معليكش. غيبي ويلي فين لقيتي هاد وهذاك اللي كان غادي وقلتي ليه لا تغيب ورجع شنو نديرو مع هذا؟ الصيدة تنكسه. اجي انت من داك النوع اللي كيكراشي على التواركه. انا كيعجبوني المغاربه التواركه النصارى كلشي. واه كلشي. قصريش عزيزة هادي. وهذا هو التعايش ولا حيد ليه. والمهم فين غادا مراد الانترفيو؟ باينة ترجع زحل سؤال عبيط. كلشي كضربوا لي على اللعيبة. الله يفيو واحد القرن ديال ليرونتي. نضحكوا مع هذا شكعي ولا شي لعيبة. مسامحة. نشد الدراري شي بحالي. غترجعي الفاس. يا شمس العشيه. يا الخوت كانت نهاية ديال الفيديو. كان فيديو قصير ضحكنا مع الاخت شويه، وكاين الصويت تبارك الله عليها. وما تنساوش تدعمونا بجيم بارطاج وابوني. عندك